طب الانستغرام ايش قالت سوريا وحكت سوريا والريلزات كلها عن سوريا وطاح الاسد واخبار، وصرح الناطق الرسمي باسم رئيس الوزراء الحكومة السورية انه ما ندري بشار وين راح. تروح للتيك توك همه، او صرح الناطق الرسمي انه بسجون السجون الحمراء وطلعوا ناس وما ادري شنو. تجي على الرسائل مال direct: ليش ما تحكي على سوريا؟ ليش ما تبارك؟ ليش ما انت ويا من ضدهم؟ يا شعلي يعني انا شعلي؟ انا رجال قاعد بالعراق، لا اتدخل لا بسوريا ولا فلسطين ولا لبنان، ومالي شغل باحد ولا اريد. شي يريدون يسوون خلي يسوون، شي يريد يصير خلي يصير، المهم احنا بسلام وما نتدخل ونعيش حياتنا. نريد ناكل، نريد نشرب، نريد نشتغل، نريد فلوس، نريد نعيش، نريد نتزوج، ما لنا اي دخل بالموضوع، ما لنا شغل. فهمتوا؟ ما اتدخل بهالسالفه لا ويه ولا.